الأولى أفريقياً والأفضل عربياً. هنا من أرض المغرب تخرج أحدث السيارات لتباع في أوروبا والشرق الأوسط، وتدر للبلاد أكثر من 10 مليار دولار سنوياً. صناعة نافست فيها المغرب الدول الكبرى، وتسعى اليوم لتحطيم أرقام قياسية فيها. بدأت القصة في خمسينيات القرن الماضي، ولا تزال مستمرة حتى اليوم، من 30,000 سيارة سنوياً إلى نصف مليون سيارة. مصانع عملاقة وشركات كبرى تهرول للحصول على مكان لها. صناعة السيارات في المغرب وحلم المليون سيارة القريب. في غضون سنوات قليلة تحول المغرب لمنصة صناعية إقليمية محورية في مجال تصنيع السيارات، مما انعكس بشكل إيجابي على الاقتصاد المحلي وتوفير فرص العمل ضمن استراتيجية وضعت نصب عينيها إنتاج مليون سيارة بحلول العام 2020. لكن جائحة كورونا غيرت كل الموازين. شهدت صناعة السيارات في المغرب نمواً متسارعاً مع استقرار شركات عالمية في البلاد مثل رونو وبيجو الفرنسيتين، وشركة BYD الصينية لصناعة السيارات الكهربائية. في وقت تتجه شركات عالمية أخرى مثل مجموعة فولكسفاغن الألمانية وتويوتا اليابانية إلى الدخول في هذا السباق وإحداث مصانع لها. وتعززت استراتيجية المغرب الخاصة بالقطاع بإطلاق 26 استثماراً صناعياً في قطاع السيارات في العام 2017 في حفل ترأسه الملك محمد السادس بكلفة مالية بلغت حوالي 1.5 مليار دولار، والتي بدورها وفرت أكثر من 11,000 منصب عمل مباشر. بدأت قصة صناعة السيارات في المغرب عام 1959 عندما افتتحت الحكومة المغربية الشركة المغربية لصناعة السيارات، المعروفة اختصاراً باسم سوماكا في الدار البيضاء، وذلك بالتعاون مع شركة فيات الإيطالية وشركة سانكا الفرنسية التابعة للأخيرة. وكان الهدف إنتاج 30,000 سيارة سنوياً. في البداية حصلت الحكومة المغربية على 38% من الشركة، و14% للقطاع الخاص بالمغرب، و40% لشركة فيات سانكا، و8% فقط لشركة رونو. ومنذ انطلاق الشركة كان أغلب إنتاجها من شركة رونو، حيث عرفت بسياراتها الاقتصادية التي استهدفت فيها الدول الأوروبية والشرق الأوسط، إذ أنتج في الشركة سيارات من نوع رونو 4، حيث توقف إنتاج هذا النوع لتتالى بعدها العديد من النماذج. وفي ظل نجاح المشروع وتمتع المغرب بموقع استراتيجي ساعد على التصدير، نجحت مجموعة رينو من الاستحواذ على 80% من الشركة، فيما ذهبت 20% لبيجو سيتروين. ووصلت اليوم الطاقة الإنتاجية للمصنع إلى 80,000 سيارة سنوياً، كما يضم فيه أكثر من 1300 موظف. تجربة رونو مع المصنع المغربي دفعتها لافتتاح واحد آخر، ففي العام 2012 افتتح تحالف رونو نيسان مصنعاً في مدينة طنجة المغربية مخصص لتصنيع سيارات داسيا لوجي وداسيا دوكر ونيسان GT-R، وذلك بقدرة إنتاجية بلغت 170,000 سيارة، ويشرف على خط الإنتاج أكثر من 5,000 موظف. إنشاء المصنع كان لهدف استراتيجي بارز، حيث دشن في مدينة صغيرة تسمى ملوسة، وهي تبعد نصف ساعة عن ميناء طنجة المتوسط، أكبر موانئ المغرب، مما يسهل عملية نقل السيارات الجديدة وإيصالها للميناء، وذلك بهدف تصديرها للدول الأوروبية أو دول الشرق الأوسط وشمال أفريقيا. إذ وضعت رونو نيسان ما يصل لمليار يورو في تلك المنشأة. في السنة الأولى للمصنع نجح بصنع أكثر من 48,000 سيارة، وقالت الشركة حينها أن هدفها الوصول إلى 250,000 سيارة بحلول العام 2015، لكنها أعلنت في ذات العام أنها تجاوزت الرقم، ونجحت بتصنيع أكثر من 288,000 سيارة. وقالت أن المصنع نجح بتوفير السيارات الاقتصادية بكثرة، خصوصا من نوع داسيا سانديرو التي حققت نجاحا كبيرا في المغرب وفرنسا. نجاح رونو نيسان الكبير دفع شركات جديدة للدخول للسوق المغربية، ففي العام 2015
أعلنت مجموعة بيجو سيتروين عن استثمار بلغت قيمته 557 مليون يورو لبناء مصنع جديد لها في مدينة القنيطرة، والذي خصص لإنتاج المركبات والمحركات أيضا، بطاقة إنتاجية تصل إلى 90,000 محرك و200,000 سيارة سنويا. وقد تم افتتاح المصنع في العام 2019، ووصل الإنتاج اليومي للمصنع في أول عام له إلى 80 سيارة يوميا، مع خلق الكثير من فرص العمل لأبناء مدينة القنيطرة. وفي ظل تنافس الشركات على العمل في الأراضي المغربية، وجدت أحد الشركات الصينية الطامحة للوصول لأوروبا مكانا لها، حيث افتتح في العام 2017 مصنع لشركة BYD الصينية، وخصص للسيارات العاملة بالبطاريات. دشن المصنع في مدينة طنجة لموقعها الاستراتيجي، وبات ثالث مصنع للسيارات في المغرب. وأوضحت الشركة منذ البداية أن هدفها الوصول للأسواق الأوروبية عبر ذلك المصنع، وتطمح لتطوير صناعتها بفضل الخبرة المغربية في هذا المجال. ورغم كون كل المصانع في المغرب اليوم أجنبية، لكن المغرب خاض تجربة الصناعة الوطنية في مجال السيارات، حيث أسس في العام 1999 شركة متخصصة بصناعة السيارات الخارقة والرياضية تحت اسم لاراكي، وذلك على يد رجل الأعمال عبد السلام العراقي، إذ تعاونت الشركة حينها مع لامبورغيني الإيطالية، ونجحت بإنتاج 3 سيارات هي فولغورات وإيبيتوم، وأبرزهم البراق، التي اعتبرت من أفضل السيارات الرائدة حينها، إلا أن المصنع توقف إنتاجه عام 2008 لأسباب غير معروفة حتى اليوم. أما اليوم فتعمل الحكومة المغربية على قدم وساق على توسيع إنتاج السيارات في المغرب بالتعاون مع مختلف الشركات، حيث سعت سابقا للوصول لإنتاج 1,000,000 سيارة سنويا، لكن ظروف جائحة كورونا غير الموازين في العام 2020، ومع ذلك نجحت المغرب بالحفاظ على خط إنتاجها دون نقصان، إذ وصلت لإنتاج أكثر من 500,000 سيارة سنويا. كما بات قطاع صناعة السيارات القطاع الأول في الصادرات المغربية، متفوقا على تصدير قطاع الفوسفات الأبرز في البلاد. يضاف لذلك أن المغرب باتت تصدر قطع غيار السيارات أيضا، ما جعلها دولة ذات أهمية بارزة على خريطة صناعة السيارات العالمية. ففي يناير من العام 2021 وقعت المغرب اتفاقا لإقامة 4 مصانع في قطاع صناعة السيارات، وذلك مع المجموعتين اليابانيتين يازاكي وسوميتومو، باستثمارات بلغت قيمتها الإجمالية 912 مليون درهم، وستوفر 8,300 فرصة عمل. وقبلها بمدة تم التوقيع على إنشاء مصانع أخرى، منها المصنع الأمريكي أدينيت المخصص للمعدات الأصلية للسيارات، الذي ينجز استثمارا عبر إنشاء وحدة إنتاج أغطية المقاعد، وإطلاق منظومة صناعية للموردين، ومركز تقني وهندسي. وبلغت قيمته الإجمالية حوالي 19 مليون دولار، والذي بدوره سيسمح بتوفير 1600 فرصة عمل. وفي ديسمبر من العام 2020 افتتحت مجموعة ديكاستال موروكو أفريكا الخاصة بإنتاج إطارات العجلات من الألمنيوم مصنعها الثاني بمنطقة تسريع التنمية الصناعية للقنيطرة، ليدخل المغرب بكل تلك المصانع والاستثمارات عالم السيارات من أوسع أبوابه، ويصبح ذلك القطاع يشارك في الناتج المحلي للبلاد بنسبة تفوق 16%، ويعود لها بأكثر من 10 مليار دولار سنويا، وهو رقم تجده المغرب ضعيف ضمن خططها المستقبلية التي تسعى من خلالها لإنتاج ملايين السيارات، لتكون الدولة الأولى ليس أفريقيا فقط بل عالميا. فهل ستنجح المغرب بتحدي 1,000,000 سيارة قريبا؟